يا الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليكم شباب. شباب، بالنسبة للتيك توك، جاي انزل مقاطع فيديو على التيك توك، وهواي يعني جاي يسألوني ويردون اجاوبه من يمه. انا على التيك توك ما اجاوب. هذا المقطع عندكم اهل التيك توك، تريد اجاوبك تعال طب على قناتي على اليوتيوب اسم تور العراق وعلق لي وانا اجاوبك بخدمتك. يعني كل التعليقات انا جاي انزلهن على قناة تور العراق. اي واحد جاي يسالني على قناتي جاي اجاوبه. فاذا تردون سؤال وجواب طب على القناة وانا خادم لك. نقرا لكم ذن التعليقات. لو هي الشبكة مو قوية هنا ما توصل. بس خل تفتح عندي كافي بابا. خل يفتح عندي اليوتيوب، اطلع المقاطع فيديو، اطلع لكم التعليقات ونشرح لكم عليها شوية. تعليقات. يا الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. يلا يا معود. أول تعليق كروري وعلي عندي زواجل صغار دمرا من البق. حبيبي مثل ما قلت لاخوك، بطل بيه نفط وازرفه واخلي بيه ربع نفط، ربع بطل اخلي بيه نفط. لا تخليني بابا اذا نطيتهن، عوف لا تعطيني كافي. وازرف البطل من فوق واعلقه بسيمه واخليه بالبرج، من الريحة تشرد البق، يشرد من الريحة مالت النفط. وانا خادم لك. اخوة باشا العلياوي، تحياتنا لابو علي. كاتب اللهم صل على محمد وال محمد. استمر ابو عبوس، ربي يحفظك ويحفظك يا الغالي. الثاني هم كاتب اللهم صل على محمد وال محمد وعجل فرجهم ولعن عدوهم، اسم بالاجنبي. نورت الغالي، ربي يحفظك ابو عبوس، من بعد نورك يا الغالي. علي المدريدي منور حبيب الغالي، من بعد نورك. اسم بالاجنبي، بالتوفيق بحلالك ويبارك بيك وبيك اكثر يا طيب، اشكرك عمري. اسم بالاجنبي، السلام عليكم، شنو رايك بالشذاري والرخوت البيض اللي عيونهن بالطيارات لولا؟ مو سوا حبيبي الطير. هسه شوف حتى التيدي والنوكاله ومسمونه وذني كلهن، هذا يحكمه الجو يا حبيبي، الجو يحكمه، لا انا احكمه ولا انت تحكمه، بس الجو يحكمه. اكو تلقاه عنبر سرى لو رخيت وش طوله اطول من كف ايدك، وتال متال هو يحسب تيوله 24 ساعة تلقاه حاط على تيوله. فقلت لك هذا يحكمه الجو. وتحياتي الك حكومة وموفق حبه. عندي سؤال، عندي فرخات تور من حرق بيضهن، اكو بيضهن يحطن على جيران، شنو الحل؟ شنو يعني حرق؟ شوف عود هو الكاتب لي عندي تور عود من حرك بيهن، اكو بين يحطن على الجيران. حبيبي لا تعلمه يحط على الجيران، ما طوله بعده صغير. انا انصحك نصيحة خويه، اتفق ويا جيرانك واصعد عليهم، انت وابو البيت، اصعد وخلي لك لو اكياس سود حتى يخاف بعد ما يحط هناك، لو تخلي لك لعابه لعابتين كبار او دوب فشي يعني كبير، حتى بعد الطير يخاف ما يحط. ترى يعلم الطيور هناك كلها، وبعد ما تصير لك كل شارة. وتحياتي لك يا طيب. العباد الجبوري، تحياتنا للعباده وتحياتنا للجبور، ربي يحفظك، متابعك من الموصل، تحياتي لاهل الموصل على راسي حبيبي، سلامي لاهلك وللموصل. علي بياع الطيور، استمر اخوي الغالي، مشتاقين والله. اشو ماكو، اتمنى تقدر، اتمنى. اتمنى تذكر، هو كاتب تقدر، اتمنى تذكر اسم قناتي بالفيديو الجاي. تحياتي لك وكل المتابعين. شباب، علي بياع الطيور هم عنده قناة، ولد خوش ولد، والمحتوى ماله حلو، وهم ينصح وكذا، فاللي يريد يحب هم يطب على قناته، خلي يطب على قناته، ما بيها شيء. تابعني وتابع ذاك وتستفاد من يم شويه، وتستفاد من علي بياع الطيور، تستفاد من محمد معين، تستفاد من ذاك الثاني نسيت، فراس ابو العلاجات. وتحياتنا شكو واحد جناي وعنده قناة على اليوتيوب، وموفقين ان شاء الله. احمد موفق ابو حسين، اشكرك يا الطيب. حسين ابن الكوت، تحياتنا لاهل الكوت. اقول لك حبي، عندي خبز يابس بس معفن، عادي اعطي الطيور لو يمرضن؟ لا حبيبي يتمرضن، اروح لك فدوه. هسه انت تاكل صمونه معفنه، شلون الطيور خبز يابس معفن؟ وين اكو شيء؟ يعني ابن عمي، يعني هاي سالفتك، يعني حتى حشاك انت حشاك، يعني حتى الغشيم ما يسال هيك سؤال. خبز يابس معفن شلون تعطيه للطيور؟ بس فهمني، والله ما ادري. تحياتي لك يا الطيب. جيش اسير، السلام عليكم، شلون اشتري طير قوي وزين بسعر مناسب؟ حبيبي ترى ماكو طير زين وقوي بسعر مناسب يا حبيبي. تحياتي لك. عباس السعيدي، البزون هم بعد اكلت منك لو لا؟ اني ذاك اليوم اكلت 4 مني، وفرخات 3 اكلت. والله انا شو مارتها، وبعد قمت طيور ما اخليها بالمسرح. هسه مثلا مو راح انزل، راح اسد البيبان عليها وانزل اطببها جوا بالبرج واسد البيبان وانزل، ما بقيها بالمسرح. تحياتي لك. علي بالاجنبي، الله يساعدك حبه، عندي تور بزرق لملوم وصال عندي سنتين، انفردت موسمين وما راحت، وهسه اول مرة جاي ازقهن جواهن بلابين ما اطيرهن، اطيرهن عايفهن علفت ومش ما ادري ايش كاتب، يعني كاتب عود علفتهن وشبعتهن وجاي بس افتح لها الباب يطيرن وبالعالي وينزلن منقصات، شنو السبب؟ قراءة المزيد. بلابين يطيرن وينزلن، شنو السبب؟ اتمنى الرد. والله حبيبي الطير ترى مو صاحب طويلة، الطير مو صاحب طويلة، يعني انت تقول جاي سنتين عندك هنا، حتى لو لملوم هم صارن جلدات، بس ما نقول يعني جلدة فرخ، بس جلدات. انا جلدة فرخ جاي تطير بالعالي تنزل منقصة، جلدة فرخ مهزومة وفاكهة، فاكهة صفحتين، ما اقول لك 4 صفحات، فاك صفحتين، صفحة منها على بس مايه وصلنا بيها للحفرية، وصفحة منها وصلت بيها للتقاطع مال الدرويش مال البياع، وجاي تطير وتنزل منقصة، يعني شغلة عادية، ماكو كل سبب، شغلة عادية. سجاد العراقي منور من بعد نورك. مقتدى مثنى، السلام عليكم، عندي طيور ما تبعد ليش عود؟ يعني شنو فهمني، يعني بالمقطع الثاني اكتب لي مثل جلدة فرخ وما جاي تبعيد لو شنو، وحتى لو ما جاي تبعيد ترى الجو حار، يعني مو طير مال بعد او كذا، الجو حار حيل حار. الزنبار هاي جلدة فرخ. طيور كلها حلوة، والصلاة على محمد وآل محمد. عندي بس هذا الرخت ما صيد وبقيته هيك، وهاي طيرته وهم بقيته هيك، يعني على موده. فهسه راح شو اسوي؟ هذا هو ما طوله بعد جلد وقف، راح شو اسوي له؟ راح اطلع طيرته. هاي طيرته اللي يريدها خليه يجي ياخذها القريب علي، وراح اجيب له طيره حبريه او رمانيه بيتنجانيه حلوة وازوجها عليه، وبقية ويا الطيور. هاي جلدة فرخ مالتي، هاي الطيرة رجعت من الطيور اللي بعتها، 60 طيره وفحل جلدات فرخ. رجعت. يا تدور على الرس القديم الصدامي، هذا الرس القديم، شوفه، باوع عليه، شوف الطرز القديم هذا، شوفه. وهذا عندي هنا واحد، خلي راويك اياه همين. يلي يدورون على الرس القديم، هذا الرس القديم. صل على محمد وآل محمد. هذا ابو عيون البيض، باوعوا له، هذا رس قديم صدامه. هذا قلة من يمه بالسوق، قلة من يمه بالسوق، يعني حتى لو عندك جناي هم ما يطلعه. الله شاهد ما يطلعونه هذا الطير، يظل يعبرون به من واحد لواحد. طيور ما مدقوقه وما طايره وصار لها هواي قاعدة، لا مطيار ولا ابد. من نهاية ان شاء الله راح ادقها. هذا الطير طاني ولد صاحبي جناي معدل حازم، تحياتنا إله ابو مصطفى. وطيره لزمتها هنا زوجناها عليه، لقيناها هنا حاطه هاي الطيرة، هاي طيره البيتنجانيه، لقيناها هنا على البيتونه، وصار دنيا غروب وشيتت ويا الطيور ولزمناها. والطير هذاك البيتنجاني، والله مو بيتنجاني، حبري، حبري طوخ، اعطانا صاحبنا حازم من اهل الامين، تحياتنا له ولاخونا وسام، هو ابن عمه يصير، تحياتي لهم. هاي الطيور البقية من يمها كانت جلدة فرخ، كانت 120 الطير، بعتها بقيت بس هذن، واكو بعد 4 3 ما طايرات، وذن وياهن 3 فرخات، يعني مو جلدات فرخ. هذا واحد شوفه هسه الفرد من يمهن، وذاك اخوه يمه، والثاني الباكستاني الاسود، شايفين انتم، يعني دائما انزلها لكم. شباب لهنا وتنتهي حلقتنا، وش عندكم كتبوا لي بالتعليقات وانا خادم. طيور ما مدقوقة، الله شاهد لو مدقوقة الطيور هيك وقت ما اطيرها ابد. انا تايب من هيك وقت، مو هيك وقت، الله شاهد، بالثنتين بالوحدة ما اطيرها ابد، ما اطيرها. طيور تشلب وتروح بعد ما تحط، ويا ما باتن عندي. هاي البلاجكتورات كلها من ورا شنو؟ من ورا الطيور تتاخر عندي بالليل وما تقبل تحط. شباب ايش عندكم كتبوا لي بالتعليقات، واهل التيك توك مثل ما قلت لكم اللي يريدني اجاوبه على سؤاله خليه يطب لي على اليوتيوب، يكتب لي تعليق وانا خادم.